أهلها. الله يعينها، الله يعينها، والله يعين المحزون محمد عندما التقى مع أخته زينب عليها السلام. دخل بشر المدينة وجاي بضعين الزين العابدين وعج المدينة طول وعرض، وهو يصيح: يا أهل يثرب لا مقام لكم بها. أخير يقول: قتل الحسين فمدمعي مذرار. بعد ما ظلت الدار إلا وانفتحت وخرجوا ينظرون ما الخبر، قالوا: حسين عادت ضعينته لكنها صايرة مصيبة. شنو المصيبة؟ من الذي راح ومن الذي إجا؟ وإذا كلهم راحوا ما إجا سوى العليل زين العابدين وبقية من النساء، روحي فداهم. يقول محمد بن الحنفية: سمعت مشي الناس من خلف داري كدق المطارق. صاحب يقول: مانا أسرجوا لي جوادي، أسرجوا له الجواد. وخرج محمد ينادي: هو أخاه وحسينا يا هني، وبسرجوا جوادي جوادي، ذوبتني ذوبتني صيحة الناس، هذا يدق بيده وده يلطم على الراس. مدري ان فقد الاكبر عليه لو ما يات عبا اياس، مدري من اللي فاقدي نشبو العدنان. ويمشي وحاد المدينة هادي، المدينة مقوضة بالبر بالبر كله، والنسوة اللي تصيح مدري شرايح مدري شرايح الهادي، تدور سترها يا وهادي الطفل، وهادي تنادي اهوى موتة الشباية. ويمشي يمشي وعلى حس البواكي شابح العين، ويقول هالصيح لا والله، ويقول هالصيح ما هي واحد ولا اثنين، وان صدق ظني هالبكى كله على حسين، وان جرح حسين ما نسكنها لو طاير. وعندما التقى مع الحوراء وزينب ضمها الى صدره، قبلتهما بين عينيه، صار يسأل أخته زينب: اقلها محمد نادي يا زينب يا زينب، والقلب بالحزين بالحزن دايب، بشريني يا مصونة، يعني خبريني، بشريني يا مصونة اشحل عليكم من مصائب. نادت والقلب ذايب والدمع منها يسيل، تشوفوا الراس شايب والجسد من نحيل. أنا داب قلبي يوم شفت حسين من دمه غسيل، وانت يا محمد مجرأ يوم لو عتفرق الأحبايل. قالها: يا أختي خبر جاني جاني، وانا ظن هذا فظيع، ولكن سمعنا يا زينب عنكم بحال شنيع، ف
فوق صدر حسين يا وخيتي صدق ذبح الرضيع نادت تخضب بدمي طرت الجيب الرباية وقال يا اختي خبر جاني بفعل حمايان اللواية وملك صدر المشرعية وبالعطش رد مرتوية ولكن يقولون بالأجساد ضاجتني نوايا قالت اسكت لا تسايل نستمع رد الجواب كان تسألني عن حبيبي أبو فرجش فعيل ضيج الوديان من دم العده يوم حمايل أخوي ذكرها بحريب صفين وأيام الجمايل لكن انقطعت جفوفه وانجدل فوق التراب قالها يا اختي وصدق جاسين عرس بطب كربلاء وساعة ذبابه يا زينب كل عمامة مجدلة كان زفت ولدنا قبل ما تذبح لي كان رسلت يا زينب وانظر ذباب الشباب نادت محمد يا خويي ليت حاضرني وتشوف زفه حسن بحريمه والعدة تزحف وصفوف عقب ساعة صار يندم نحره خضاب الجفوف يوم الشاب متهنى بشبابه وانجدل فوق التراب